السلام عليكم، واش les Africains؟ نزلت في اللون معكم صغيرين، فيديو جديد، plan جديد، كما ديما وكما العاده. اليوم غنشوفوا مدونة الاسرة 2025. الزواج في 2025 هو هذا، مدونة الاسرة 2025، قانون جديد وبلانات جداد. مع مالك اسماعيل غنشوفوا واحد الحلقة اللي مهربنا النيد ديال بصحة الدراري. الا كنتي اول مرة تشوف القناه، الصاط تاش like الفيديو، اشتراك في القناه، راه فابور، ما غطولش عليها حتى لعبه، منها غتكون عاونتيني باش نوصلوا دوكا في اقرب وقت. هادشي اللي كاين، وخليونا نشوفوا الحلقة ديال خونا مالك اسماعيل، ديال خونا اسماعيل من الاخر، فهمتي؟ بلا ما نحرقوا ليها المراحل الدراري. راه الزواج هذا راه تيبان ليا الفيديو الدراري عبارة على زواج واقيلا. لا تقاو نشوفوا ال plan. السلطان سنين عافاك. لا لا. ولا السلطان سنين عافاك. لا لا، نبدا بالعروسه. والله يا سيدي هزيتي عندي بالله والظرافه والزين والبحر، حنا ما بغيناش نتجوزو والله. هذاك الشيء اللي صار في الايام ما صارفينوش لا يوصل، والله ما تنحيد بها. ما بغاوش يزوجوها، فهمتي؟ هما راه ما بغاوش vraiment يزوجوها، ولكن تيقول ليه غير سني، فهمتي؟ راه ماشي بغاو يزوجوها، راه affaire صاحبي. حنا ما بغيناش نتزوج، حنا بغينا نبقى حدانا، والله الا ما تخيناش، والله ما ساخينش بها حدانا. شني شني؟ سني سني. سنيتي. سنيتي. كيما قال له كحلها، فهمتي؟ والله تكحلها. ضحكي بصحتك بصحتك. شنو؟ وشنيتي؟ شوف لا والله يا شنو؟ لا فهمتي؟ الا سنيتي، حيت الا سنيتي صافي راك مقيد، فهمتي؟ هذا هو ال concept واقيلا اللي بغى يوصلنا خونا اسماعيل، فهمتي؟ سير على الله. وليدي سنيتي بكامل ارادتك، بكامل قواك العقلية، ما هددناك بسلاح، ما شديناك بشي حاجة، ياك سنيتي؟ ها هو الحمد لله. والله الا و signature عندك اربعة ديال الشيكات. سي رقي الله يجازيك بخير. وسيدي مبروك، ماشي انت الحاج. الله يبارك. علاش غيبارك ليه هو؟ علاش؟ فهمتي؟ راه تيبارك للحاج vraiment، فهمتي؟ حيت الحاج اللي تفاك. ودوز الربعه قبل منه محكسين، ما بغاوش يسيني. ويني هذا ساهل. وانت ديك الدنيا عندي كتصيد. مشروع دراري، مشروع دار مشروع، فهمتي؟ تيتيستي. concept زوين. ايه عميتها كتصون. الو رشيده وشنا؟ والله وشنا ودريويش، والله والعقبه لبنتك ان شاء الله تاتي. oui وصافي تدوزي تدوزي، يلا سيري حبيبي. وزعما سينيتي ما هاكا ضريح ضريح والله ضريح. vraiment قال ليه سينيتي غير هكاك زعما. بعض البنية زعما تيسولوا، راه عرفت الدراري بلي هادشي غير تمثيل، وانما يعني راه هادشي تقريبي، فهمت؟ ما وقع والو، قولي لي سميت داك المحامي. ولا كاين الدراري مسيو سمير. سمير بناتي. الو استاذ سمير، وراسنا والله لسنا. خونا تيدير بيديها، تيدير بيديها، فهمتي؟ مازال ما فاهمش ال concept كاع شنو هو. دير راه كاين ما يدار، انت واصلوا معاك حتى 30% غاجي. تيحسبوا الورث. ايوا ولا لا كلشي ظريفة، معلوم راه معلوم ما يكون ظريف الدراري، فهمتي؟ الورث راح فيها معلم. ميستر داكشي. الله يرضيك، يلا دوز دوز. قولي لي هذاك ال notaire سميتو؟ تهاني. تهاني، ها هو تهاني. الو سي تهاني، وشنا؟ ومع سنا والضحك نديرها تيقولها بواحد الطريقة ديال الضحك نيت وسنا. سير يا ما وليدك، اييه ما قدها. والو. ظريف ظريف. وشوف ودير ودوز، راه كاين ما يتقسم، كاين ما يتورث، كاين ما يتكتب، كاين هاي كلشي موجود. جي راه اتاي باقي سخون. والله الا مرحبا بك. اتاي باقي سخون والعريس ما دازلوش مننا، فهمتي؟ والله ما داز له بالله. قول لي وليدي دابا عاد نسولك على الخدمة، خدام ياك؟ تسول الحاج على الخدمة. شحال كتجي؟ شي 15000 درهم. مليون ونص. شحال جاتنا فيها؟ شي 7000 درهم. 7000 خيره، 7000 مزيانه. الدراري الفقهاء عندهم الربح، فهمتي؟ بحال الفرح، بحال العزاء، بحال السبوع، بحال الطهور، بحال بصحتهم، فهمتي؟ بصحتهم. والله الا كرامة. قول لي ديك شكوده ديالك يستاهلوا صراحة، فهمتي؟ والله الا يستاهلوا قسما بالله، فهمتي؟ راه ماشي ساهله تحط 60 حزب وتهز كلام الله في صدرك الدراري وتعرف شنو قال الله، لا ماشي ساهله، يستاهلوا صراحة والله. باقي خاصهم يعني كتجيز سميتك. لا سميتك. والله يا رجل السالوت راه غنعطيه لخوها. كي شتي دابا هو ما خدامش ودار هذيك l'application اللي كيوصلوا بها الناس، خاصها غير طوموبيل. ها يا جماعة الله. والله التطبيقات ديال التوصيل. قول لي لا غندار على الحمار. حمار نيشان. تبارك الله عليك. قلت لي كتصيف واحد الدار في الشمال، مارتيل ولا طنجة؟ لا طنجة. ما عجبوكش. بغينا مارتيل، بغينا مارتيل. واو باش يدوز فيها هو الصيف، فهمتي؟ What the fuck. زوين صراحة. وريني الدار ديال طنجة نبيعوها. لا يجوز اسي الفقيه. لا العو. يجوز. سير على الله. صح. جاوب. جاوب جاوب. الو واش سنيتي؟ سنيت. والله الا والقى النيت بالله، والقى هو يقطع عليا. مسكين. زعما ما يكونش عندك شي صاحبك بحال هذا، والله تيكون عندك بالله يعني ما بيجيش. هو اللي عارف. شوف راه كيسولي بابا. جاوب جاوب جاوب. عريس راه خاصك تفرح. الو الحاج. الو سنيتي. راه سنيت. خالد يلا انا ما ضرباتوش الشيخ كاع مازال ويسوق واعر. لا ظريف. قلتي لي فين ساكن؟ الولف. ما فهم والو، فهمتي؟ بقى مصدوم و vraiment راه هادشي اللي غيوقع لك الا هي دي 8:30. قول لي يلاه توصل، راه الطوبيسات كيساليو مع 9. والله نوض حاجة الطوموبيل نمشي. واه وغندي معايا مرتي. دابا باقي الحال ان شاء الله دابا تشوف مراتك. ها هو مشي هو المشكل. المحكمة ان شاء الله ابتدائية ديال الاسرة. يلا شوف انا غنوصلك. غنوصلك بالموطور. زيد يلا واشنو هذا هو ال plan الدراري، فهمتي؟ هذا هو ال concept اللي داير خونا، وال plan راه باين، فهمتي؟ راه من الاخر. الله يفرحك. مدونة الأسرة لوطيل بلا عقد زواج، واش بصح؟ ها سيرو تنديرو عليه شي حلقة حيد. هادشي اللي كاين الدراري، بلا ما نحرقوا ليها المراحل كما ديما. like الفيديو، اشتراك في القناة، فابور ما غتخلص عليها حتى لعبة منها، غتكون عاونتيني. حياكم الله.